السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الكرام، أهلا بكم في قناة تهاني عجينة على اليوتيوب. تعتبر الكنافة من أشهر الحلويات العربية والشرقية، واللي بنقدمها عادة في كل المناسبات، ولها أشكال كتيرة جدا وطرق كتيرة جدا. هنقدمها النهاردة إن شاء الله بطريقة سهلة وبسيطة. هنعمل كب كيك الكنافة بالقشطة، وهتشوفوا ازاي هي سهلة وبسيطة، وكمان الشكل النهائي روعة، حاجة كده تشرفك قدام ضيوفك وقدام جوزك واولادك. يلا يا بينا يا احلى متابعين في الدنيا، شيروا الفيديو لكل اصحابكم، واذا كنت اول مره تدخلي القناه اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك اشعار بكل وصفات الجديده. ويلا بينا نشوف الطريقه والمقادير. في البداية وقبل ما اجهز الكنافة هجهز شربات الكنافة، لان زي ما انتوا عارفين ان شربات الكنافة لازم يبقى بارد والكنافة سخنة. شربات الكنافة ايه؟ مجين من السكر، هضيف عليهم مجين من المية، اذا يبقى شربات الكنافة هتبقى المية قد السكر. الخطوة اللي بعد كده يا بنات، انا هرفعه على البوتاجاز واكون حريصة جدا ان انا ما اقلبش السكر مع المية، هسيبها على الوضع ده لحد ما المية او الشربات يغلي. بعد كده اول ما يبتدي يغلي هضيف نص عصرة ليمونة، وبعد ما ضفت نص عصرة الليمونة هوطي البوتاجاز بعدها بربع ساعة بالظبط. هطفي البوتاجاز ويبقى كده انا وصلت للقوام اللي انا عاوزاه. وهو ده شكله يا بنات بعد ما طفيت عليه وبرد كمان. هو ده القوام اللي انا عاوزاه. شربات الكنافة يا اما بيبقى تقيل او يبقى وسط. بالنسبة للكنافة يا بنات، انا معايا نص كيلو من الكنافة مقطعاه قطع متوسطة الحجم، انا مش عايزاها ناعمة قوي. هضيف عليهم معلقتين من السكر البودر، هنزل عليهم بمج من السمنة البلدي، طبعا يفضل يكون سمنة بلدي. الخطوة اللي بعد كده اقلب السمنة مع الكنافة كويس جدا لحد ما احس ان الكنافة اتغلفت كلها بالسمنة. وطبعا ممكن تعملي ميكس ما بين السمنة وما بين الزبدة، يعني ممكن المج بتاع السمنة ده ممكن يبقى نص زبدة ونص سمنة، مفيش اي مشكلة. كده تمام. ابتدي اجهز صينية الكب كيك بالفرشة، وادهن كل واحدة من وحدات الكب كيك سمنة. اوزع السمنة كويس جدا زي ما انت شايفة كده. طبعا الخطوة دي بتدي لون كويس جدا، لون ذهبي جميل كده للكنافة لما تطلع من الفرن. بعد كده اوزع الكنافة عشوائي كده زي ما انت شايفة. بعد كده بصباعي او باي فنجان بتاع قهوة اضغط جامد كده في الوحدات دي في الصينية كده، واكون حريصة جدا ان انا ارفع الكنافة من الجوانب علشان الحشوة ما تطلعش. اضغط كده زي ما انت شايفة، لازم اضغط جامد واعمل حفرة كده عشان انزل فيها القشطة او الحشوة اللي احنا هنعملها مع بعض دلوقتي. وبرضو الكنافة اللي انتوا شايفينها دي اكون حريصة قبل ما ادخلها الفرن انضفها بمنديل ورق كده عشان ما تتحرقش معايا. نبتدي نجهز القشطة. حلة على البوتاجاز، هضيف في الحلة مجين من اللبن. انا بعتذر جدا يا بنات زي ما انتوا شايفين صوتي تعبني، دعواتكم، عندي دور برد جامد جدا. هضيف على اللبن 4 معالق من النشا، يعني كل مج من اللبن عليه معلقتين من النشا. هنزل عليهم بمعلقتين سميد، والسميد ده بيدي قوام جميل جدا للقشطة. تاني هان بيدي طعم برضو لذيذ. وما ننساش طبعا الفانيليا. هضيف معلقة من السكر، ومعلقة السكر دي اختيارية، يعني ممكن تضيفي معلقة
او معلقتين براحتك. وزي ما انتوا شايفين القوام ابتدى يتقل معايا، وهو القوام ده اللي انا عاوزاه. طبعا انا طفيت البوتاجاز، وبعد ما بطفي البوتاجاز بنزل بعلبة قشطة 170 جرام او 200 جرام، واقلبها كويس جدا كده زي ما انتوا شايفين. بعد كده بسيب القشطة او بسيب الحشوة بتاعتي تهدى شوية، ما تبقاش سخنة قوي. بعد كده بوزعها في الصينية بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. كده تمام. بعد كده بضيف الطبقة التانية من الكنافة، واكون حريصة جدا ان الحشوة او القشطة ما تبانش. بعد كده بضغط عليها بايديا، لازم اضغط عليها اهوت. دي خطوة مهمة جدا عشان نتأكد لما تدخل الفرن الحشو او القشطة ما تطلعش من مكانها. والمها بايديا كده برضو عشان لما ادخلها الفرن كل الكنافة اللي بره الصينية دي ما تتحرقش اهو. كده تمام. انا مجهزة الفرن بتاعي مسخناه على درجة حرارة 180. هشغله من تحت، بعد كده لما تاخد لون من تحت هشغل الشواية من فوق. قعدت في الفرن 25 دقيقة زي ما انتوا شايفين. بسم الله ما شاء الله، اللون بتاعها جميل جدا. هنزل عليها بالشربات البارد، وزي ما قلت لكم ان شربات الكنافة لازم يبقى بارد. شربات الكنافة برضو ممكن يبقى متوسط، القوام بتاعه متوسط او تقيل، لكن خفيف ما ينفعش. الخفيف ده بيبقى في البسبوسة وفي نوع حلويات تانية. هنزل عليها وهي سخنة كده. والشربات كمان بعد ما بيبرد بتحس ان هو تقل كمان عن ما انت كنت سايباه على البوتاجاز. يعني كل ما يبرد تحس ان هو بيتقل. هبتدي طبعا زي ما انت شايفة كده اخرج الوحدات الكنافة كده. حمرها جميل جدا اهوت. بسم الله ما شاء الله. بسكينة، بشوكة، بمعلقة، بأي حاجة يعني بتضغطي عليها بتطلع في منتهى السهولة اهيت. طعمها جميل جدا، وصفة جميلة جدا جدا، ما خدتش وقت خالص، ما بتاخدش مجهود، والنتيجة بتاعتها مضمونة. والقشطة بتاعتها برضو اللي احنا عملناها مع بعض برضو جميلة جدا ولذيذة جدا. هنزل عليها بباقي الشربات زي ما انتوا شايفين كده. هي سكرها مظبوط، يعني مهما انزل عليها بالشربات هي برضو سكرها كده مظبوط جدا. وصفة جميلة جدا وسهلة جدا، مقاديرها مظبوطة 100%. كل حاجة فيها معمول حسابها، إن كان في القشطة أو في الشربات أو في الطريقة نفسها. زي ما انت شايفة طريقة جميلة جدا وسهلة جدا. طبعا لو عندك أي نوع مكسرات، عندك فستق، عندك بندق، عندك سوداني، ما عندكيش حاجة خالص، هي الوصفة حشوتها فيها جميلة جدا ولذيذة جدا. وزي ما قلت لكم سامحوني لان صوتي تعبان. انا عملت الوصفة دي بناء على رغبتكم، رغم ان انا تعبانة، بس انا ما اقدرش ارفض لكم طلب. يا رب اكون عند حسن ظنكم والوصفة تعجبكم. مع ارق تحياتي، تهانى عجين.